السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. شكرا على التعاليق الجميلة اللي دائما نقول لكم شكرا والف شكر، نحبكم من كل اعماق قلبي، ربي يخليكم ليا. المهم البنات، فتحت بيتزيريا جديدة في سعيد حمدين، كلش فيها بنين وجاية نوريها لكم يا الغاليين. يوي تولويله ما على باليش علاش. المهم على بالكم ديما توجيني على التولويل. المهم في اخر فيديو راكم حتعرفوا بلي كاينه حاجة، كاينه فرح، كاين حاجة تفرح، bon فرحه، كاين فرحه العقوبة لواحد اخرى ان شاء الله يا ربي. مانيش حنقول لكم اليوم واش كاين واش ما كاش، mais دوك تشوفوا انا نبريباريو في هذيك الحاجة، بالك غدوه ان شاء الله نحطها لكم في فيديو غدوه. المهم البنات، نوريكم هاد البيتزيريا اللي حلت جديدة، كلش فيها جديد، كلش فيها نقي. وال premier jour حنا كي رحنا كانت حل جديدة، كانوا حاطين غير البيتزا، mais عندهم كلش، les sandwichs، les plats. حنا كلينا غير البيتزا والحق كانت بنينه. انا صورت لكم باش تقراو ايه الكرسي، هيا البنات قراوها. ان شاء الله تكون في ميزان حسناتي وحسناتكم. المهم هنا مازال ما حطش les prix et tout parce que جديد التم في سعيد حمدين، جاي سوس واش تولا ديال تاع سعيد حمدين جاي التماك عند هذيك la ديال، تطلعوا شوية وتدوروا على يديكم la gauche، ومن بعد نخرج ونصور لكم وين جاي exact. عجبني surtout نقا، عنده salle familiale تحته وعنده واحدة اخرى، هذه الفوقه، هذه التحتانيه، هذه الفوقانيه، وعنده تاني وحده لتحتها. voilà جاية كبيرة واسعة مشروحه، كلش فيها bien. شوفوا دوك تشوفوا البيتزا تاني تاعو، الحق كانت بزاف بنينه. قلت لها ماما عندي شحال ما كليتش بيتزا، كما يقول ادم بيتزا بي بي العربية وتلفت لي هذا الفرنسي. عندي شحال ما كليتش بيتزا هكا خفيفة وبنينه، والفرماج تاعها بزاف بزاف يهبل. شاهدكم في الجنة يا البنات. هايلة ماما، بزاف بنينه، هايلة هايلة هايلة. بنينه بنينه يا البنات، جيب لي انا. هباكم فاش عجبتني فيها السميد من تحت، والطريه طرية خفيفة ماشي تقامكم. ما شاء الله ما شاء الله البنات. استناو البنات دوك نفهميكم وين جاية. هاي لك la ديال، هاي لك la ديال، تطلعوا من بعد تدوروا من ابيكم ما قدرتش ما نفهميكم الناس ما قدرتش نفهميكم كاع وين جاي. المهم la ديال تاع سعيد حمدين، وتدوروا مع تروحوا معاها قباله وتلقاوه. اسمع حاشاك انا نهبل ماما، هناك رايحة دار خالك ما تعرفيهاش، قولوا لها انا هبطوا من كاين 3 درجات من هيك تسمى زكاره فيا، معليش سدي سدي. نصر الدين اسمع عادي، ma fiancée خايفة تشد. نصر الدين اسمع عادي. الورد والياسمين جينا خطابين طالب نصر الدين. احسن دينا غدوه تكسر ديري هنا في تيك توك ولا صح جابها نصر الدين. جبت لي شمعة، ماني ما فهمناك متحجبه، ما فهمناك ماشي متحجبه، ما فهمناك ناس، ما فهمنا والو. هذيك فوطه jamais جسم مزير في الباب. حسيت روحك عريض نصر الدين، الباب ما دخلاتكش، عنده دوس شباب ان شاء الله ان شاء الله. نصر الدين عنده دوس شباب ما يدخلش الباب. على كل حال هي اللي ما دخلتش الباب ماشي دايا. يو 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 يو. ايوا عشاك مالي راحت تزوجت لفرنسا عباك حنايا. سهل وتعيش ربي يدنا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ربي يهنيك، ربي ربي يسترك. حاشا الزروقه يا دلالي. انا ال préférée تاعي الزرقاء ولا bleu ciel؟ مارساي. والله شابه. اباك هنا واحد التولويله تنطلق، واحد التولويله هنايا نصر الدين. عندكم ال retour. Ce soir, c'est ton anniversaire. Ton anniversaire. Quatrième تاعكم تبان cinquième. جبت شعري. قالنا بزاف étage نديرو ال mariage. تزوج البارح، تزوج البارح قلت لي في الدار. تزوجوا ما تعرضناش. ابي راك bien rasée. وكل شيء ممكن. زيد سلمي. Joyeux anniversaire. سنة حلوة حلو، سنة حلوة. واحد أمنية. بيدو بيدو بيدو. داروا مقبل هادي هادي. البنات صباح الخير عليكم، صباح الشميسة هادية، صباح الورد والجمال، صباحكم كله جميل، ان شاء الله تكونوا bien وعلى خير. صباح القلوب، المهم صباح الحب، عندي ما سمعتش بالحب. المهم البنات شوفوا les kimonos هذا شحال شباب يهبل، جابتوا لي ساره، نقول لك ساره merci beaucoup. شوفوا جبتوا لي من ناحية le ticket من لبستو من، parce que شحال انا نقول لكم نحب نلبس les kimonos هكا مسطورين وشابين، وما لقيتش حاجة simple، هي لقات لي هذا شراته لي. يكثر خيرك ساره بتباب الود، merci beaucoup بزاف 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 عجبني هذا، surtout معك شابه يطيح يهبل. اليوم راني خدامه هذه هي يا بنات. شوفوا جبتكم عند واحد هنايا يبيع واحد الحلوة رائعة. Bon هما ولاد لوساندي ولاد Alger، بصح هما راهم يخدموا هنايا، يخدموا حلوة بالطبع والشان، بالطبع والشان. ايه bien sûr. ايه ما شاء الله. شوفوا ليكي بكل حاجة متحوفة شابة بالطبع بالطبع بالطبع. وزيدي وري pâtisserie ورده. شوفوا لي دوك نوريكم بلاصتو راهي جاية سهلة. شوفوا لي ما شاء الله، إيه كبيرة هذيك 120,000، يا درا هذه شحال؟ شوفوا 100,000 كبيرة، الله يبارك، 100,000 برك. شوفوا l'équipe هذا اسمه boulangerie شعبان، هذا boulangerie شعبان جاي في العفرون، دوك نقول لكم وين exact، جاي قبل زوج سبوعات تاع العفرون الهيكات. شوفوا لي بالطبع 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 ما شاء الله. شوفوا لي الله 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 الله، شوفوا الله يبارك. تماكو دايرين mélange entre القبة ولوساندي والبليده ياك. قلت لها، قلت لها مع الاول جدود فلوس ندير. كانوا من بكري يخدموا في القبة. صوري لي هذه في يدي. شوفوا ما شاء الله تنطق. مصنوعة كي على على حبه. وهذه تاني تشبه بزاف les macarons. هذه اللي قال لي تاع بليده ما تصيبيهاش في Alger. بليديات يعيطوا لها. شتي صح ما شفتهاش انا. لا البنات شوفوا ما شاء الله فيها pistache ولوز. هاينه. ايوا هذا بنيون البنات، شوفوا ما شاء ان شاء الله. بسم الله. خفيفة magnifique. وشوفوا لي البنات les salés، شوفوا شحال يخدموهم كبار. عندي شحال ما شفت حاجة كبيرة هكا ما شاء الله. شوفوا و les prix raisonnables. والبنات حتى البيتزا تاعهم بنينه. هذاك فكروني في صغري. والله غير البيتزا تاعهم بنينه. الله ما شاء الله. طيب عندي شحال ما كليتش بيتزا assez خفيفة كيما هذه. ما شاء الله. وتقنع. شوفي. البنات حنا عندنا وليمة ما بالكمش وشنوها، ما نقول لكمش ثاني توشن. C'est pour ça انا جايين نشرو الحلوة من عند هذا اللي بعتونا عنده وبزاف شكرونا فيه. انا جايين عنده نشرو شوية حلويات و نوريهم لكم اليوم الوليمة وش دينا وش ما ديناش. هذا الحانوت كامل يشكروا فيه ويبيع les prix raisonnables، كلش باللوز. المهم البنات، نخليكم انا هنايا، لا نخليكم وقيله ال contact تاعهم، دوك نشوف دقيقه. Voilà، جاب لي ربي نحط لكم ال contact تاعهم باش كي تجوا تعرفوا وين جاي exact. المهم بين العفرون كيما la placette فيها زوج سبوعه، هو اسمه boulangerie شعبان، تلقاوها على يديكم la gauche. Voilà، en face مشاوي، اسمه الصديق للمشاوي وصديق للدجاج. Voilà. هايلة. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، نقص ما شاء الله. ماما شتي لي سي تاعو؟ بنتها عندها طفلة. ما شاء الله. Bye bye. Bye bye. Bye bye, bye ماما. السلام عليكم. ريحة نقايا هاجر. وهنايا البنات زدنا عند قفطان غناطه اللي جاي en face هذاك l'hôtel اللي حلوة جديد في عين بنيان، ولا ماشي اوتيل، كاين اوتيل وكاين résidence. Voilà، راهو داير برومو وتاني برومو لهادوما. شفتوا هادوما اللي نصوركم فيهم؟ يخي كانوا 1,300,000 ولا زوج ب600، الله اعلم، نسيت واش كان مكتوب. المهم juste شفت عفايس واش يعجبني واش ما يعجبنيش، و bien sûr ما كاش كيفاش نجوز بلا ما نلبس، parce que عنده عفايس والله بزاف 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 يهبلوا. شوفوا اكتبوا في الانستغرام كافتون غرناطه يخرج لكم كامل واش عنده، ويعني والله العظيم غير سلعتو تنطق نطيق بلا ما نهضر انايا، راكم تشوفوا. شوفوا شحال شباب، شوفوا شحال شابه هاد الجبة قبايل، ما شاء الله، تهبل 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 بزاف بزاف بزاف. عنده حاجة، شوفوا بالكراكو بالقفطان بالمطروزين طريس، هاكو تشوفوا السلعة تاعو تهدر. هذه هي، ما نكثرش الهضرة. الورد والياسمين. كون اليوم قبيليه. ديريها هكا. اسني وادي فنجاننا. هذا واش نعرف. ولا ما شاء الله très jolie. طلعي شوية، طلعي طلعي، بان الصباط. الله الله. هاي لا. زيدي زيدي posez. شوفي شوفي هنا كيفاش. محرجه يا البنات، محرجه يا البنات، الله يبارك. يلا. هايلة. تعيشي هاجر، ديري لي une photo. زيدوا شوفوا لي هاد الجبة قبايل، تهبل تهبل تهبل. كاين هادي وكاين في ال rouge، ال matière تاعها بزاف شابه، الطريز تاعها شباب، متحوفه، magnifique، خفيفة تاع العراس هكا، تاع الصيف، تاع مناسبات، تاع تحضري بها المهيبه. ما يسمحوا لي والله العظيم، اسمعوا البنات، ماشي la pub، نشري بدراهمي بصح يستاهل اقسم بالله. شوفوا واش لقيت، وكاين زمان القرنون، شحال فرحت كي سبتوه. رايحين نشرو للفرح بصح انا نشري القرنون. يا البنات كي لقيت القرنون، شوفوني اني وجد، الله يبارك، الفرح فرح هايل. راكم واحد تشوفوا هاد الايامات، بصح ما فرحتش قد ما شفت القرنون. على بالكم كي قلت له خلاص وقته ياك، قال لي إيه هذا شغل الاخراني، زعفت. يا ما البنات نروح تشوفوني حال الدار ديالك، نغليه نغليه، ندير له الخل ال vinaigrette. الحمد لله لقيته. الى هنا البنات نكون وصلت معكم la fin تاع هاد la vidéo. هذا ادم، شوفوا الله يبارك كبر، عبالي عندكم شحال ما شفتوش. هادو الحلويات اللي ما نقدر نقول عليهم à part رائع، بنه، شكلا، كيما نقولوا شكلا ومضمونا، قانونيا نهضروها شكلا ومضمونا، بنه روعه، سينما، اقسم بالله يا البنات غير حلوة وعليها الكلام بزاف. تشرف، شوفوا تشرف العين قبل ما تدخل للكرش، كي تشوفيها الحبة قد منها كبيرة، كلش لوز، الله الله تحمر العين. وكيف كيف البنات ماشي la pub، انا كل حاجة شابه نقول لكم عليها، وكل بلاصة مليحة نشقلها ونروح ليها ونزيد نقول لكم عليها، روحوا ودوها من عندي ضمانه. نتمنى تكون عجبتكم la vidéo، الى فيديو واحد اخرى ان شاء الله، سلام.